الأصدقاء، السلام عليكم. اليوم ما كايناش سياسة، ما كاينش الجيري، ما كاينش قايد صلاح، يا با تو سا. Aujourd'hui c'est quand vous avez remarqué كيف لاحظتوا اليوم غادي ندوي معكم بالعربية. كيف لاحظتوا أنا في الكوزينة بغيت اليوم نقدم لكم واحد لو بلا توجور في ميدان الحوت. اون تري بيل دوراد او فور، اون دوراد او فور. مو قلت لكم كناكل، انا عزيز عليا الحوت بزاف، كناكل الحوت بزاف. جيتي ان بيشور à une certaine époque, je pêchais beaucoup, mais depuis الا كنتو عاقلين عاودت لكم واحد القصه ديال داك الحولي اللي كنت كنعلق فيه انا وولدي وطاح لي على راسي، عوج لي راسي. ce qui fait que j'ai eu trois disques intervertébraux qui se sont écrasés. عندي C2, C3, C4. فهمتي؟ à ce niveau-là, ce qui fait que ça m'a donné un mal fou, et ce qui fait aussi que j'ai une arthrose cervicale. Donc, une seule chose, si je vais à la pêche, je ne peux pêcher qu'à la ligne. Je ne pourrai jamais lancer. Et moi, je ne peux pas hadid, mais ما نقدرش ندير لها بحال لونسي، وما نقدرش نلونسي بالقوشيه. فهمتي؟ حيت هذيك قضيتها هي اللي ما كنقدرش. لا ديرنيير فوا جو واحد الملاحظه قلت لكم، راه شفتوني بعد نوبات كنشد الكازاتاي، كنشدو باليسريه، باسكو جيساي le moins possible utiliser cette main. Elle est fonctionnelle, elle marche très bien الحمد لله. يمكن لها تدخل ضرب بها شي حد وداكشي، ولكن مع المده غتوجعني. الا درت ان موفمون بروسك، باغ اكزومبل لونسي اون كان ابيش، ان لونسي جو بو با الفير. فوالا. الوغ قلت لكم اليوم غادي نديرو واحد ان بلا ديال لا اون دوراد دو فور. دونك اولا وقبل كل شيء نبين لكم لي زانغريديون، داكشي نبين لكم داكشي اللي غادي نحتاجو في هذيك الحوته اللي غادي نديروها في الفران. فوالا. حنا بدينا كيف كتشوفوا. خصنا بعدا هاد الحوته بحال هاد قداها، تقريبا الحوته هذه فيها 900 او 800 غرام تقريبا، تقريبا. وهاد لي زانغريديون اللي غنعطيكم راه تقريبا، حيت انا من بعد ملي غادي نبدا نقطع وملي غادي نبدا نستف، في التبصيل اللي غيمشي للفران، غادي نشوف عيني ميزان. اوكي اوني با. هذا قزبر ومعدنوس اتوندي جو الومي لا لوميير، نشعل الضوء. هذا قزبر ومعدنوس مقطوعين. فوالا. هادي فلفله، هادي جوج دراس ديال الثوم، هادو 4 دبسيلات صغار بالعربيه ما عرفت كيسميوهم لي زيشالوت، هما هادو لي زيشالوت. فهمتيو؟ فوالا. واحد الحامضه، انا هاد الساعه داير 3 البطاطات، 3 يمكن ما نحتاج 3، نحتاج غير 2 على عيني ميزاني. كيف عاوتانيك درت لكم 2 مطيشات، يمكن ليا نحتاج غير وحده ولا وحده ونص. فوالا سي بون. الور هنا عندنا شويه ديال الملح، انا ما كنبغيش المالح بزاف، وسكينجبير قليل، 4 عاشق صغيره ديال السكينجبير. نورمالمون انا قالوا لي ما ديرش فيه، ولكن بون كيقولوا لي ما ديرش فيه، ولكن درت انا 4 عاشق. عاوتاني 4 عاشق ديال الخرقوم، 4 عاشق ديال الابزار، وهنا درت نص عاشق ديال الكمون ونص عاشق ديال الفلفله حمراء. هذاك الشيء اللي غادي نحتاجو، باش نوجدو هاد لو بلا. الوغ انا اش غندير دابا؟ غادي نوض
نقطع، نوجد نقطع المطيشه ترونش، نقطع البطاطا ترونش، نقطع الفلفله ترونش والبصله حتى هي، وندق ديك الثومه نطحنها فهمتي، وعاد ندير الخليط قدامكم. بون جو سي با، كانت واحد لا كاميرا خدامه والاخرى ما خداماش، ما نعرف. المهم انا غادي قلت لكم شديت هنا كي كتشوفوا هنايا، فوالا هنا الربيع ودوك التوابل كلهم والثومه خلطتهم، فوالا هي هذه. الو نخلي هاد خيلوطه على جهه، ونجيب الحوته ديالنا نجيبها هنا. هاد الحوته خصنا نشرحوها شويه، نحلوها شويه باش التوابل يدخلوا فيها لداخل وطيب حتى من الداخل، فوالا. الوغ ها نتوما الاصدقاء، نشد هاد الحوته ندير لها واحد الفتيحه هنا، ساكليس، فوالا، ونزيد لها وحده هنا، ونزيد لها وحده هنا. اي دو بريفيرونس هاد الشراطي، هاد الفلحات ديروهم اون بيي، فهمتي، ماشي هاك، فوالا. نعاود جهه اخرى، خصني نشد مزيان، وهذا الموس عندي ما ماضيش بزاف، فوالا. الوغ دابا اش غندير؟ غنشد هذيك اليقامه، هاد اليقامه هادي غادي نطليها وندخل فيها شويه لداخل هنايا ندير ليها نطليها شويه لداخل، فهمتيو، فوالا. ونزيد نحاول نخشي شويه في هذوك الفتحات اللي درت، فوالا، نخشي فيهم شويه التوابل. قلب الجهه الاخرى، فوالا. فوالا فوالا. بعد ما وجدنا الحوته ديالنا، ندوزو المرحله ديال توجاد ديال الماعون او لو بلا اللي كيتخشى في الفران، باش نحطو الحوته ومعها الخضر ديالنا. الي اون سو فوا تو تالور. الأصدقاء دروك هاد التبصيل نتوما كتشوفوا التبصيل، هو شويه كبير، ولكن داكشي اللي هذاكشي اللي لقيت في الدار، فهمتيو، فوالا. الوغ باش غادي نبداو؟ غادي نبداو بعد اولا نديرو واحد رشه ديال الزيت، فوالا كوم سا. Allez voir, il faudrait bouger pour que الزيت، فوالا سي بون، تري بون. ديال زيت العوده بيان سور، زيت العوده، انا كنستعمل زيت العود. فوالا نبداو بالبطاطا نفرشوها، فوالا كوم سا، نخويوها ونفرشوها تو سامبلومون، وحده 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 وحده. واخا التبصيل كبير غادي يشد شويه ديال الخوا، مي بون اللي عطا الله والسوق هو هذا. فوالا البصله حتى هي نشدها ونفرشها من الفوق، ولا لا يفو با كيليش نشتتها نفرشها، ما قلتش نشتتها، فوالا. ها هي فرشناها،
C'est bon? Alors, tout de suite, on va essayer de mettre quelques tomates en bas, que voici. Et كتشوفوا معايا واخا فوالا. وغادي نشد الحوته ديالنا ونفرشها فوق هاد الخضر. الوغ الحوته ديالنا خصنا حتى لاخر لحظه نحطو فوق هاد الحبات ديال المطيشه كوم سا. جي اوبليي الحامض نخشيو واحد الحامضه هنا تي فوالا. اي اوسي يفو با اوبليي نعصرو بعض الحامضات فوقها فوالا. سي بون نزيدو وحده من الفوق هنا ووحده هنا تو سامبلومون. اي على فان باش نساليو نديرو الفليفلات ديالنا هنا شي وحدات من الفوق نفرشوهم كل جهه فوالا. ها انتم سيدي. وهذاك الخليط ديال الربيع والثومه والبزار وكلشي ما خصوش يضيع. كنديروه حنايا واحد شويه ديال الماء في الطبسيل وغادي نوض نخلطوه مزيان هذا ونرشو الحوته بهذاك الخليط فوالا. Excusez-moi, je vous ai pas montré, j'étais pas en face de la cam. المهم هذاك الخليط ما يضيعش تو سامبلومون، ما يضيعش تو سامبلومون فوالا. غسل يدي الحوته ديالنا راهي موجوده. كان خصو يكون الماعون شويه صغر من هذا ولكن ما عندي شيء. عندي ان مول غاتو كي غون اوسي مي بون سا في با لافير. جو ديك سويلا هذا احسن من سميتو. دابا ها الحوته ديالنا موجوده. اللي بقى لينا وهو نرشوها بواحد شي نقيطات ديال الزيت وصبر عبقعد والمليحه من الفوق. فوالا انا نفضل انا ندير الملحه من الفوق وداني مومون حيت احسن ما كل باش ما نكلش نقوي فوالا. والماء مع غادي ليدام غادي يهبط غادي لابد ما غيملح الطماطم ويملح البطاطا اللي كاينه لتحت وكلشي. الاصدقاء قبل ما نخشيه في الفران نسيت ما قلتش لكم نديروه في نغطيوه بليتو نغطيوه افيك اون فوي دو بابي الومنيوم. هاد البابي الومنيوم عندي انا ما كيتحلش مزيان كيحصل. et de partie où je suis obligé de voilà. C'est un défaut de fabrication. Voilà, c'est très bon. متابعيني بيان سور. يلاه لا هو هذا شوف هو هذا. دونك فوالا قبل ما دابا جو في ميتر لو فور ابري شوفي عاد نرميها في الفران. الاصدقاء بعد ما قلت لكم غادي يسخن الفران انا غادي نمشي نجيب اللاطا الطبسيل ولا الاناء فاش كاينه الحوته وداك القوام ديالها ونديروها في الفران. اوكي انا حليت الفران
وبابي refroidi. ها الامانه ديالنا هي هنا. فوالا ونسد عليها ونريغل الترموستات على 30 درجه. فوالا سي بون. 30 درجه الترموستات ريغلناه. و اون اتوندون هاد نص ساعه الريغل لاكا مزيان. الريغل هاد لاكا فوالا. اون اتوندون هاد نص ساعه نحطو شويه السياسه قد ما قد دوز هاد نص ساعه ونجبد التبسيط واخا. دونك انا دخلت هنا في واحد لو سيت. البروميي ارتيكل واش كتعرفوا غنتكلموا على السياسه. دابا خلينا من لا كوزين دازت دابا السياسه. سي اون كويزين بوليتيك كتسمى اون كويزين بوليتيك. يا دي زامي سيغتان زامي قالوا لي راه واش مالكو باقي عندك او لا كي كروي كو جو ني بلو لو شيان شي موا. جو في فو راكونتي كيس كي سباس. سي بولو دابور ما كنديرش لا كاميرا هنايا وما كنخليش يدخل عندي في الدار. كتعرفوا لي جوسكي الكلب يشكي tous les deux fois par an une mue il change de poil. كاع le poil ديالو كله كيحيد. C'est des touffes de poils qui disparaissent. Donc moi je vais pas m'amuser à le laisser pénétrer chez moi dans le salon ou ailleurs ou n'importe où parce que lui d'abord il ne rentre jamais dans le salon. Lui il limite à ne pas dépasser de l'autre côté. De la porte d'entrée كيدوز في هاد là où il y a la table la salle à manger. De la salle à manger il passe directement au balcon. Alors ce qui fait que ces temps-ci, pour ne pas avoir les poils les poils du chien dans la maison, je préfère ندير ليه سنيسله هاد الشهر كله يبقى في البالكون. Il est nourri au balcon, il chante sur le balcon, voilà, il ne bouge pas de sa place. Voilà. Bien sûr, on le fait sortir pour ses besoins. Voilà. Alors, pour ceux qui se demandaient qu'est-ce qu'il est devenu Malco, je vais vous le présenter. Alors, regardez-moi comment la façon dont comment il fait pour s'allonger. Malco. Allez, lève-toi, merde. Allez. Vous voyez le chien là? Oui. Alors, mon Malco c'est ça. Il prend du plaisir à s'allonger de cette façon-là. Voilà, regardez. Voyez. Alors ça c'était pour dire à certains de mes amis qui se disaient que peut-être je n'ai plus Malco chez moi. Ok? Voilà. Alors, نرجعوا للحديث ديالنا. ديال هاد الناس هاد الجزائريين. النظام الجزائري اللي كان كيعرف ديجا لو تيتر ديال لارتيكل. لو تيتر دو لارتيكل en lui-même est suffisant. غادي تفهموا. Le régime algérien savait depuis décembre 97 que l'autoroute est-ouest coûte à peine 3 milliards de dollars. Vous vous rendez compte? Une autoroute qui normalement devrait coûter 3 milliards de dollars, si j'ai peur de me tromper, a été facturée à 13 milliards de dollars. Ce qui fait d'elle l'autoroute la plus chère au monde. Monsieur l'autoroute, le kilomètre d'autoroute le plus cher au monde. C'est pareil aussi pour ce qui est. Excusez-moi, j'ai quelque chose dans les lunettes. C'est exactement pareil pour les terrains de football, pour tous les projets qui sont bâtis ou qui sont construits en Algérie. C'est exactement pareil. Comme vous le savez déjà que
que les terrains de football sont plus chers que les terrains de football américains ou européens en Algérie. Et c'est exactement pareil pour l'autoroute Est-Ouest qui au lieu, oh pardon, oh là là, qui au lieu de valoir 30 milliards de dollars, leur a été facturé à 13 milliards de dollars. Pourquoi? Parce que ceux qui ont bâti aussi bien Ali Haddad que les associés اللي كانوا معاه les Chinois et ainsi de suite les Turcs هو اللي شاد البيعه والشريه فهمتي داك عطيناها ليه هو ce qui fait que دار اللي بغا فيهم دار اللي بغا c'est pour ça que le gars est devenu milliardaire عرفتي شنو هو لو كا راه ما شنو والمشكل علاش بقى حنا ملي درت لكم الفيديو كنقول لكم في الجزائر راه ما كاينش احزاب سياسيه اللي غادي تنوض تقول، حيت الاحزاب السياسيه كانت كلها مرشيه فهمتي، ما كانتش اون سوسيتي سيفيل، ما كانتش attendez voir voilà ما كانش la société civile، les partis politiques، les syndicats اللي غادي ينوضوا يتكلموا على هذا التبذير اللي واقع في البلاد، ما كاينش. كان هذوك بوتفليقه داير فيهم اللي بغا كيعطيهم وكيرشهم وقامين. اي جوستومون شي مغاربه كيدوروا فيا كيقولوا لي علاش ما كتوريهم، علاش كتبقى توريهم كتقول لهم كتصحهم، فهمتي؟ اسمع لي نقول لكم اخوك، اسمع لي هذوك الناس شتي الا نصحت فيهم راه هذيك الهضره اللي قلتي كيشدوها بهم بالمقلوب، كيديروا العكس ديال داكشي. انا قاريهم عندك تحسب لكم هذوك الناس كيديروا بالنصائح ديال مع النصائح ديال بصح، تجي تجيب لهم نصيحه ديال بصح هما يديروا العكس ديالها حيت نيتهم ناقصه. انا هادشي راه عارفو، ولا سي بور سا كو جو مو بيرمي دو دير لا فيريتي. ها اللي خصكم ديروا علاش نتوما فهمتي، باسكو هما ils le pensent autrement, ils vont faire le contraire tout simplement. autre chose مؤخرا يا ما كاملاش عامين ابار دابا نساو هذيك لوطوروت les kilomètres d'autoroute le plus cher au monde. On passe à autre chose encore plus grave qui n'est pas vieux. ولو كانت دازت لا كريز عندهم، دازت كل ازمه وكانوا مجيفين، كانوا كيطبعوا الفلوس دراهم الدينار ولاو كيطبعوا كذا يا بان 2 ans. كاسكو حيت كتعرفوا الجزائر دوبوي 62 من اللي استقلات الى يومنا هذا بيان سور يومنا هذا وي ما كتنتجش ما يكفيها من ليسونس في بلادها، كتجيب كتبيع البترول وكتشري ليسونس. الوغ اش قالوا هادي عامين، قالوا اون فا اشتي اون رافينري au lieu de bâtir chez eux une raffinerie pour faire travailler les Algériens, la main-d'œuvre algérienne, فهمتي؟ هما لا قالوا نشرو اون رافينري كاينه في اون رافينري لا رافينري اوغوستا en Italie، فهمتي؟ très ancienne، هي قديمه و très polluante، فهمتي؟ c'est l'ancienne génération. شراوها ب 700، je me rappelle bien c'était 700 millions de dollars. شراوها ب 700 مليون دولار باش ما يديروش شي رافينري في بلادهم. هما عندهم النفط في بلاصه اللي غادي يصيفطوا النفط حتى للطاليان، ومن بعد يجيبوا ليسونس. سي با لوجيك. وزاد ديرها بلادك وتخدم اليد العامله ودور حركه في البلاد. علاش تمشي انت تخدم الطليانيين، فهمتي؟ وتمشي تشري une raffinerie ancienne que tu payes à 700 millions de dollars. Et autre chose de plus grave, c'est voilà, chaque mois, هذيك la raffinerie, elle perd 25 millions de dollars à cause de la mauvaise gestion de la raffinerie Augusta. Chaque mois, كل شهر هذيك
الجزائر كتخسر من جيبها من عندها 25 مليون ديال الدولار، 4 شهور كيولي 100 مليون ديال الدولار، فهمتي؟ كتخسرهم من جيب من عندها هي باش تخدم هذيك لا رافينري، باش تخدم الطليانيين، باش يمكن ليها باش يمكن تجيب ليسانس للجزائريين باش يديروا البلان باش يبيعوا ليسانس، فهمتي؟ فوالا هادشي دابا ها انتم عرفتوا واحد القضيه اخرى. ها انت نوريكم واحد لارتي، انا داكشي راه هادشي اللي البارح جو سي با سي جون hier justement hier الا عقلتو في لا فيديو كو جي فيت في لا بيسين وقلت لكم وراه سي à la France. Moi je vous assure hein, ce que je dis, moi j'étais pas au courant. J'étais pas au courant comme quoi la France, enfin le Parlement européen قال فرنسا وكل شيء وتحركي على هذا الشيء اللي واقع في الجزائر. واش هذه 7 شهور والناس كتشكي وكتبكي وكل شيء وانتم بالعين ودنيكم ما بغيتوش تسمعوا لهم، ما كتشوفوش الاخبار. لو كان هذاك الشيء وقع في اسبانيا ولا وقع في شي دوله طليانيه ولا وقع في شي دوله اخرى قريبه لهم في اوروبا، لو لوندومان غادي ينوضوا البارلمون ينوضوا الاحزاب السياسيه في اوروبا كلها. ولكن vu que ça se passe dans un pays arabe et que ça se passe en Algérie, ils s'en foutent complètement. Ils s'en foutent complètement. Mais quand ça devient flagrant, داكشي طول بزاف 7 شهور وناضوا دوك بعض الاحزاب السياسيه، بعض اصحاب حقوق الانسان، بعض لي زاسوسياسيون كيقولوا للبرلمان الاوروبي او راه شويه الناس واحد 40 مليون ديال البشر هي اللي كتطلب الحقوق ديالها. 40 مليون ديال الناس بغات لي droits les simples les plus simples. واش ils n'ont pas le droit d'élire quelqu'un qui leur convient? Wesh, on va les obliger à élire une personne qu'ils ne veulent pas? Est-ce que واش ما عندهمش الحق باش هذوك الانتخابات تكون نزيهه؟ واش ما عندهمش الحق يديروا حمله انتخابيه على واحد الشخص اللي وناضوا دابا واش هذوك الناس هذوك لي زالجيريان de quel droit le pouvoir militaire, ce n'est même pas un pouvoir qui يحكم، ما عندوش الحق يحكم هذاك le pouvoir. Mais c'est et pourquoi on n'a jamais parlé de coup d'état en Algérie? Parce que maintenant c'est les militaires qui dirigent le pays. Avant c'était des civils, maintenant c'est les militaires. Alors c'est un coup d'état ou pas? Moi je voudrais bien savoir. Et tout le monde n'en a pas parlé. L'Europe, la France, داكشي والو سكتوا بالو حيت هو المصالح ديالهم وزيد زياده les Arabes qui se débrouillent entre eux, c'est des Arabes qui s'entre-dévorent. فهمتي علاش غادي نوضوا ندخلوا في هذا الشيء؟ دابا نو دابا لا ملي داز 7 شهور دابا صافي لي زاسوسياسيون لي بارتي بوليتيك لا اصحاب حقوق الانسان وكل شيء لا قالوا شوف. دونك البارح لوروب تكلمات على الحراك وهي قابله تقابل تلاقى مع الممثلين الحراك. وداك الشيء اش انا كنقول لكم شحال هادي وانا كنقول هذاك الحراك كان خصو يكون عنده ممثلين قبل ما يبداو يشدوهم ويدخلوهم للحبس، ينوضوا يتفقوا على اون فانتان ولا اون ترونتان دو بيرسوناليتي في الحراك ويشدوهم غيمثلوا الحراك اللي يمكن لهم هما يتكلموا مع لو بوفوار اون بلاص مع لي ميليتير كيف داروا السودانيين، فهمتي؟ ولكن دابا لوروب بغات تتكلم مع لوروب سي اون فاسون. فهموني مزيان. L'Europe elle a réagi pour que le Hirak choisit ses représentants parce qu'il l'a jamais fait. Elle est en train de forcer la main. L'Europe est en train de forcer la main. Le Parlement européen est en train de forcer la main au Hirak pour qu'il constitue un comité des personnes qui le représentent, avec qui il va discuter, avec qui elle va discuter. Et comme ça, le Hirak aura une représentation politique internationale. وافقوا شويه يبغيتوا الحراك باش الناس الدول الاخرى لي زالجيريان سبحان الله العظيم ما فهمتش انا والله ما فهمت داك الجنس ما عندوش مخ ما عندوش العقل ما عنده والو نهائيا.
واش عباد الله لوروب ناضت تكلمات قالت باللي خصكم تطلقوا هادوك لي بريزونيي بوليتيك اللي شديتو كاع هادوك لي بريزونيي دوبينيون فهمتي طلقوهم، وخصنا حنا نتكلموا مع الناس اللي كتمثل الحراك. Il y a eu beaucoup d'Algériens sur certains sites, sur certaines chaînes YouTube. Ah non, l'Europe n'a pas à s'occuper de l'Algérie. Ah non, nous ne voulons pas d'intervention étrangère. Ah non, l'ingérence étrangère. وسير وات نعساش من الانجيرونس غتقد على هذوك، غادي تقد على السلطات، على هذوك الكيادر ديال العسكر اللي مسيطرين عليك من 62 الى يومنا هذا. اش درتو من 62 7 شهور وانتم كتخرجوا كل جمعه وكل ثلاث كتساراو وتغنيو النشيد الوطني اش درتو؟ En quoi ça vous a avancé? En quoi? Rien. Vous êtes vous faites du surplace. Jusqu'à quand? Et pendant ce temps-là, le Gaïd Salah il est en train d'arrêter les représentants du Hirak. Tous les meneurs des Hirak, ils sont en train d'aller en prison. Là, on ne veut pas d'ingérence étrangère. Voilà, l'ingérence étrangère, il est غتفكك. أنا علاش البارح sans inconsciemment je l'ai dit. Est-ce que le Maroc ne doit pas aider le Hirak? Est-ce que le Maroc حيتاش حنا غدا ولا علاش قلت لها أولا البارح je me suis mal fait comprendre. Pourquoi j'ai dit ça? À la fin, j'ai dit non, on ne devrait pas les aider. D'accord, le Maroc, parce que les autres, هذوك الناس غادي يقولوا هادشي اللي قالوا على الأوروب، l'ingérence. كيف غايقولوا على الأوروب راه l'ingérence؟ كل المغرب خلاص، حنا ماشي غيقولوا l'ingérence، غادي يبغوا يدخلوا فينا، غادي يبغوا يديروا معنا الحرب. اللهم قلت بلاش، خليهم، حتى يجي شي واحد مجهد، يجي أمريكان ولا تجي أوروبا ولا تجي فرنسا، يقول لهم تقدوا شوية نتوما، فهمتي؟ Alors, les Algériens, pourquoi je l'ai dit? Je l'ai dit pas. Pourquoi? Parce que si ça continue comme ça va finir en cortasse. Est-ce que vous vous souvenez, عباد الله, في مصر بهاد لي سورتي بهاد لي مانيفيستاسيون اللي كيكونوا المظاهرات اللي كانوا 2600 مور في بلاصه التحرير 2600 واحد قتلوا. قالوا لي هادشي يقولوا لي دابا هادشي اللي وقع في الجزائر. راه الجزائريين كلهم غادي يبغيو يهربوا. فين غادي يبغيو يهربوا؟ ديك النهار ماكرون قال لهم هدد القايد صالح، قال لها هيا عندك حدي راسك رطب شويه مع الشعب. حيتاش علاش؟ حيت ماكرون قال ما بغيناش حنا لي بيي فوازان يتضروا منكم، حنا باش غنضروا؟ باش واش الجزائر كتوكلنا؟ واش الجزائر كتعطينا شي حاجه كراتوي؟ نو، غادي نضروا بالهجوم ديال الجزائريين اللي غيبغيو يحاربوا عند المغرب وعند تونس، واللي غادي يشدوا الفلايك ويحاربوا لفرنسا. هذاك الشيء علاش هدد ماكرون القايد صالح. وحنا ما بغيناش يهجموا علينا الجزائريين بحالهم بحال دوك لي سوبساهاريين يوليو عندنا هنايا بالكثره، فهمتي؟ باش ناويين على الله وعسى يحاربوا ولا يخدموا هنا في المغرب ولا يعيشوا هنا في المغرب. لا، حنا ما قادينش على داك الشيء، بركنا غير حنا المغاربه بيناتنا، فهمتي؟ هذا الشيء علاش انا كنقول زعما كوم كوا لو ماروك يدوغي اسيي دو فورسي لا مان هذوك الناس يتفاهموا مع الشعب، حيت غدا ولا غدا الشعب ça risque de dérailler, les manifestations risquent de ne plus être pacifiques, voilà, et l'armée va réagir, et que si elle réagit, il y aura des morts, et il y aura certainement des gens qui vont chercher à fuir, parce qu'il y aura la chasse aux sorcières. غتولي فين ما كان شي منور غيمشيو يقلبوا عليه في الدار، فهمتي؟ غيولي بحال عرفتو داكشي اللي وقع في الشيلي بينوشي، القايد صالح ايكال بينوشي غيولوا يشدوا عباد الله الجزائريين. فين غادي يولوا يحبسوهم يشدوهم؟ لي بريزون سرون كومبلي، غيولوا يديروهم لي تيران دو فوتبول كيف كان كيدير بينوشي، وما كان غير يعطي قرطاسه للراس قرطاسه يديروهم دون دي لي فوس كومون. هذا الشيء علاش. والمهم الاصدقاء شحال باقي؟ هو باقي يلاه باقي 10 دقائق في المكانه. الفران باقي حتى الريحه ما عطاتش، فوالا
Alors, c'était un article. Et maintenant, c'est pas compliqué. البارح قلت انا نشوف هاد العديان اش كيديروا. درت هذاك، لقيت ارتيزون ماليك، لقيت المهم هو الاول تحت فيه، وعرفتي هذوك الناس اللي داخلين عنده والله الا حشومه حشومه حشومه. واش هذا الشيء اللي وقع في الجزائر اشنو كيتسمى؟ هما راه زعما سيدي بغاين يخربوا البلاد، مجرمين، راه ولاد حرام هذوك، سيدي فوندو، سيدي حركه. هاد الشعب واش 42 مليون البشر كلها غانتم واحد الكمشه ديال الناس، ميم با 500 مليون ولا مليون الناس بغيتو نتوما احسن من 43 مليون ديال الجزائريين. شكون هاد لي فيل؟ Dans les villes, qu'est-ce qu'il y a dans les villes? Toutes les villes d'Algérie, les gens sortent. Alger sort, Oran, Msranen, Constantine, Annaba, toutes les villes, il y a des Algériens qui sortent. Alors tous ces Algériens, بلا الكلاب غانتوما اللي كاينين تما كتكتبوا كتشاطيو كتكتبوا عند ارتيزون مالك، نتوما اللي هما ولاد الحلال والاخرين ولاد الحرام. سيروا الله ينزل عليكم النعنى، الله ينزل عليكم الغضب النعنى وغضب الله، فهمتي؟ واش من 62 نتوما مسيطرين على هاد البلاد؟ Un pays qui était milliardaire en centaines de milliards de dollars et qui a fait du surplace, qui n'a pas bougé, alors que des pays voisins à lui, qui sont à l'est et à l'ouest du pays, sont mieux placés que lui, qui arrivent à exporter, qui n'ont pas de ressources pétrolifères, qui n'ont pas de gaz, qui n'ont pas de pétrole. Ils se sont arrivés à s'en sortir et à nourrir leur peuple. Alors que l'Algérie، واش احسن لكم ملي كنت كنقولها لكم شحال من عام هذه، كنت كندير لكم لي فيديو على لي باغاج، على الخضار، على الفواكه، على داكشي، كنقول لكم الحمد لله سياسه البراجات ديال الحسن الثاني من الستينات حنا كنبنيو كنديروا لي باراج باش تسقى الارض، les systèmes d'irrigation qu'on a fait, tout truc. Et heureusement, alhamdoulilah, le Maroc exporte des fruits et légumes en Afrique, d'abord en Europe, et puis maintenant nous sommes en train d'exporter en Afrique. Et ce que l'on exporte en Afrique, ce qu'on exporte, vous êtes voisins, on aurait pu vous exporter chez vous, vous nourrir. Il y aurait eu un échange commercial. ولكن شنو نقول لكم، هذوك الحكام ديالكم دوك لعنة الله عليه، هذوك le pouvoir algérien de généraux et de civils اللي كانوا داكشي اللي الكراهيه ديال المغرب زرعوها فيكم حتى نتوما في الشعب. وان شاء الله بوتيت افيك لو طون، بحال واحد النفطه او واحد الحبه، اسبيرون كانت فيكم وبدات كتبرا وغتنساو ديك الكراهيه ديال المغرب، اللي المغرب نيي بوغ ريان. راه الحاله ديالكم اللي نتوما فيها وهو الحكام ديالكم، الحكام اللي مده من 62 الى يومنا هذا دايرينكم تحت الصباط، اتيل بوان كو مانتونون حنا ولينا كنسمعوا باللي نتوما باغيين الاستقلال. فوالا الاستقلال. Je reprends une fois, enfin, pas je reprends la cuisine, hein, الكوزينه، هذاك الشيء اللي كاين داخل يطيب نعاودو نذكر. الأصدقاء، heureux de vous... Je vais faire de la boxe aujourd'hui. Heureux de vous retrouver. Maintenant, bon, le temps écoulé, le temps que j'ai programmé, et il se trouve que j'ai rajouté 10 minutes. Je pensais que 30 minutes c'était suffisant. Mais en fin de compte, il fallait rajouter 10, c'est-à-dire au bout de 40 minutes, عاد طاب داكشي مزيان على حقو طريقو. Voilà, forte chaleur qui s'est dégagée. الجميلة.
on va se retrouver en face de Gamela. Là, la voilà. Notre Gamela. Attendez voir que j'arrive à tenir. Je fasse des gants qui me gênent dans mon travail. Voilà. Je vais ntecker la carte chouïa. Voilà. Un tourment, j'ai oublié de vous dire qu'au moment où j'ai mis le topsel au four, j'ai rajouté un demi-verre d'eau. Hein? Voilà. Donc voilà الحوته ديالنا هي طابت تبارك الله. نمشيو نقلب نقلب البطاطا واش طابت او لا. واو بيان سور بيان سور كتفرتت كاع فهمتي. Très bon. Les oignons aussi, ils ont cuit. Le là que vous voyez, هي كتطيح غير بوحدها كتقسم غير بوحدها ولكن طيبة. Et puis le poisson, ce qu'on a à faire, c'est juste de vérifier l'intérieur du poisson. Voilà. Cuit. Bien, bien, bien cuit, tout blanc. Voilà. Tout bien cuit. Alhamdoulilah. الأصدقاء, j'ai été heureux نطلع شوية هكا. Voilà. Hop, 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 hop. Voilà. الأصدقاء, j'ai été heureux aujourd'hui d'avoir fait avec vous les éclaboussures ديال الماكلة عندنا في البيتو. فوالا في الدار. J'ai été heureux avec vous d'avoir fait cette cuisine politique. Voilà, une cuisine politique ou une politique cuisine. Vous pouvez l'appeler comme vous voulez. المهم ونتمنى لكم أكلة شيئة. Donc bon appétit et à plus tout le monde.